السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. دروس القاعدة النورانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السابع. الألف الصغيرة والياء الصغيرة والواو الصغيرة. با فتح ألف صغيرة باب. يا فتح ألف صغيرة ياب. را فتح ألف صغيرة را. ميم فتح ألف صغيرة ماب. لام فتح ألف صغيرة لاب. واو فتح ألف صغيرة واب. نون فتح ألف صغيرة ناب. همزة فتح ألف صغيرة آب. ها فتح ألف صغيرة هاب. عين فتح ألف صغيرة عاب. حا فتح ألف صغيرة حاب. غين فتح ألف صغيرة غاب. خا فتح ألف صغيرة خاب. تا فتح ألف صغيرة تاب. ثا فتح ألف صغيرة ثاب. جيم فتح ألف صغيرة جاب. دال فتح ألف صغيرة داب. ذال فتح ألف صغيرة ذاب. زا فتح ألف صغيرة زاب. سين فتح ألف صغيرة ساب. شين فتح ألف صغيرة شاب. صاد فتح ألف صغيرة صاد. ضاد فتح ألف صغيرة ضاد. طا فتح ألف صغيرة طا. ظا فتح ألف صغيرة ظا. فا فتح ألف صغيرة فا. قاف فتح ألف صغيرة قاف. كاف فتح ألف صغيرة كاف. حمزة كسرة يا صغيرة إي. ها كسرة يا صغيرة هي. واو ضمة واو صغيرة بو. ها ضمة واو صغيرة هو. همزة ضمة واو صغيرة أو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.